شباب شو اخباركم؟ عليكم الجديد من لعبة الناة من البحر الحلقة الثالثة. شباب اليوم عنا شغل كلش هواي وصناديق الفتحة ابشركم، فعنا نفتحهم يعني هسه. اوكي يا رب شي زين، يا رب شي حلو. طبعا اللي ما شاف الحلقة خليه يروح يشوفها حتى تفتهم السالفة من البداية للنهاية. هاي اوكي، صندوق الاول، صندوق الثاني افتح. طبعا مختلفات، كله مختلف. اكل حلو. شو هاي نفسه خشب وسكراب. اوكي سكراب عن هاي ايش ما ادري. افتح صندوق الثالث. بس ابدا افتح باكجات. اوكي عندنا هنا ايرون حصلنا، بس وين حطينا هذا هسه. وبعد بعد شلون ادمج اريد شباب. شلون اوكي عقل ايرون هنا. اوكي هسه نرجع له بس الجست مالته هنا. واكتشفت شيء انه اقدر اروح للجزر الباقيات بالجوار يعني شباب، وهذا الشيء يعني معلومة جدا جديدة عندي. فاحطها هنا واظن صرنا سمكة. طبعا الليفل مالتي مو صرنا سنارة يعني بهاي مالتنا، بس اشوفكم ياها. رحت تشست اروح هنا شباب. وين نريد نروح؟ احنا قلنا هنا مال السمك. هاي مو مال سمك، مال لوت. اوكي 5 خشب حلو. 20 و20 يعني ستوك. اظن صرنا شي ثاني. اوكي 5 خشب كفو. والله هاي مال السمك اللي هي هاي دي السمكة. اوكي يا خلصنا جست ثاني اظن. لو لا احنا عندنا مساحة بس ما دا احط. خلينا غرض المريض نوخرهم. ممرده اوكي. ايوه هذا مريده. هذا نخليهم بينا بالله. حط هنا هذا نخليهن بيدنا هنا. اكل حلو. طبعا عندنا سمكة، خلينا نجيب سمكة وسوينا بطل مي. حلو هنا. اوكي احنا عندنا مي بس سوينا واحد ثاني واحنا عطشانين. خلينا نشرب. مي حلو. وافتح هاي. سوينا هاي سمكة. اوكي نروح هسه للجزيرة. اوكي بس قبل كل شي والله شلون يصير هذا اسوي. راح اسوي طابق ثاني بالمستقبل. هاي سكراب 2. سكراب هواي معنا. سكراب اقدر اخذ يعني عدد. انا اخذ يعني. لا راح السكراب كله شباب. راح السكراب. هنا اوكي وزرع. هنفلش هذا بالعكس. اوكي ما يفلش. لازم انزل اظن. وات اوكي جوز الهند خشب. جوز الهند خشب انكسر. خلنا نزرع هنا. معنا حبوب. جيب حبوب من الجست. عندنا حبوب هنا. حبوب جيب هنا. اوكي خلنا نزرع حاليا. اريد اسوي سموت الجديد. اروح سريع خرائط. نروح نلقب جزيرة موجودة اللي هي هاي. اوكي حاليا احنا راح نروح منتجهين للجزيرة شباب. 3 دقائق نوصل وارجع لكم. بسرعة حتى نوصل بسرعة، وانا صار لي ساعة متساني. اوكي هنطم. وصلنا للجزيرة. بسم الله. انا خاف تطلع تخوف لان ما لعب هاي اللعبة. اذا ما راح للجزيرة نلعبها. دا العبها اصلا هسه. اوكي اعلان.
من هنا طيب بسرعة. اوكي وصلنا شباب، وصلنا الجزيرة بسرعة طبعا. اوكي السفارة ما شلون الجو. اوكي اكل ما يقدرون عارف شلون قدرنا اكسبين نكسر حجر. عندي لول بس بدرو فار اكو واحد في وايد روبوت. اوكي حصلنا. جيب يا رب القارب شلون ارجع اني وش روبوت فار وش ضربني. لا اوكي لحظة اسوي بوندج يا ربي شي كافي روبوت فار. نفتح حلو نفتح ارجع بسرعة الجزيرة شباب الخوف. واحد بسرعة علاوي لا تورطني راح اغمض طيب بعد ما رجعت. لا خوفني. واو كفو السماء ما ادري شو كم بوت. شباب بطلوا انتبهوا لي. البس عندنا بو ثاني البو ناغذة خلينا ناغذة عندنا بو ثاني لو لا اتوقع افتش المكان شباب. اوكي واحد سدس ما يبي طلق يرادنا طلقات شباب. هذا مريده شو خلنا ناكله. اوكي استنى شيء تحار رمح حديد فول حديد نشوف دروع. الله
حلو وش هذا المكان؟ كذا في شيء بعد شروطك شيء المكان. شباب طبعا هذا هنا واحد ميت استناه وصل يخوف دفني. طلعنا من الباب. اوكي طلعنا. حاليا نرجع لبيتنا. شلون نرجع لبيتنا؟ ارجع لبيتنا. جو البيت بسرعة. اوكي وصلنا. شباب استكشفنا جزيرة كلش حلوة ورهيبة وحصل فيها مسدس. اوكي اعلان. خلينا نروح الاعلان. ايقاف. اوكي شباب نوقف هنا. شباب وصلنا لنهاية الفيديو. اذا عجبكم حطوا لايك اشتركوا بالقناة لتغيير جديد وباسل. طبعا شباب رابط قناة صديقي بالوصف. روحوا على الوصف واشتركوا بقناته وباي باي.